شنو العلاقة بين تعلم اللغات وتحقيق الاستقلاليه، خدمة والثقة بالنفس؟ شنو العلاقة بيناتهم؟ اجي نهضروا في هذا الفيديو على العلاقة بين تعلم اللغات وبين تحقيق الاستقلالية والثقة بالنفس. بقاو معايا. Hi. يقول الشاعر: بقدر لغات المرء يكثر نفعه، فتلك له عند الشدائد أعوان، فثابر على حفظ اللغات مجتهدا، فإن وراء كل لسان إنسان. كل ما كتهضر لغة زيادة على اللغة ديالك الأم، كل ما كتكون عندك شخصية واحدة أخرى، لأن اللغة والثقافة وجهان لعملة واحدة. انت ملي كتهضر مثلا الفرنسي الى جانب العربية اللي هي اللغة ديالك، فانت عندك واحد الشخصية عربيه، واحد الثقافة عربيه، وعندك واحد الشخصية فرنسيه، واحد الثقافة فرنسيه. اذا مني كتهضر لغة واحدة اخرى اضافيه، هادشي ما كيمكنكش فقط انك تلقى خدمة وتعمر ال CV ويكون عندك الحظوظ انك تلقى خدمة اسرع من الناس الاخرين وتخلص اكثر من الناس الاخرين وتسافر وانت مرتاح على الناس الاخرين. صاحبتي مثلا مشات غير لاسبانيا، ما كتعرفش الاسبانية كاع نهائيا، ما كتعرفش l'anglais، ما كتعرفش حتى شي لغه، تعرف العربيه. مشات توضروا لها الباليزات في المطار، واحد شمكان حتى هو مغربي، وسولاتو قالت له شنو بغيت نقول، شنو بغيت نقول، زعما بغيت نسول الباليزات ديالي راه تلفوا، وهو ترجم عليها زعما بالاسبانيه، حيت هو كيعرف الاسبانية، حيت وقيلا بزاف هو ساكن تما. فديك صاحبتي شنو قالت لي فاش رجعت؟ قالت لي بغيت نتعلم الاسبانيه، كيفاش نتعلم الاسبانيه؟ وريني هذا. كنت كنهضر معاها، قلت لها علاش هذا؟ قالت لي انا مشيت لاسبانيا، مشينا نتسارى وانا ولادي وراجلي، وحتى واحد فينا ما كيهضر الاسباني، كان عليا يعني نتعلم، واخا نتعلم غير شويه، واحد ال niveau اللي نسلك به راسي، باش نسول غير، باش نطلب شي حاجة من ال restaurant، باش في l'hôtel، في هذا ماشي. وبنادم ما كيعرفش الاسبانية يعرف l'anglais يعرف، ولكن كتعرف لغة وحده. شوف من الايمان في الانسان تعلم لغة وحده اضافية الى جانب اللغة ديالو الام. اما تهضر غير بلغتك الام فقط، ما تهضرش شي لغة اضافية، ما خصهاش تكون كاع، ما خصكش تكون كتهضر لغة وحده كاع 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 كاع. اذا بالحديث على اللغات والاهميه ديال نتعلموهم، انك كتهضر لغة اضافية او لغات اضافية، هادشي كيمكنك انك تكون تايق في راسك اكثر. انت تعلمتي ديك المجهود اللي كديرو باش تتعلم ديك اللغة وديك ال progress ولا ال process اللي كدوز منه، كتبقى تحفظ وتصبر وتبراتيكي. راه ماشي ساهل كتعلم لغة، واخا هو ساهل انك ديرها، ولكن ديك الاستمرارية وديك ال discipline، ديك الانضباط وديك الشيء، راه ماشي اي واحد عنده، ماشي اي واحد ساهل عليه يديرو. الناس تقول انا انسان ذكي ونبغي نتعلم ونبغي نعرف حوايج جداد ونتكلم لغات جداد، وملي كتعلم ديك اللغة كيولي عندك حظوظ تلقى خدمة احسن، تخلص ب salary اكثر، تسافر البلدان اكثر، يعني كيولي عندك الامكانية انك تسافر حول العالم بدون ما تخاف، حيت ملي كيكون عندك ديك اللغة surtout l'anglais، الا كنتي كتهضر l'anglais كتدخل اليوتيوب، كتدخل الانترنت، كتعلم اي مهاره، حيت المصادر ديال المعرفة والعلم اللي كاينين في الانترنت كاينين ب l'anglais. البحوث العلمية اللي كتقلب في جوجل ولا Google Scholar ولا شي حاجة كتلقاهم ب l'anglais بزاف، كتلقى مصادر بزاف ومصادر موثوقة ومزيانه. كتلقى فيديو في يوتيوب كتبحث على شي حاجة، كتبحث ب l'anglais كيعطيك فيديوهات احسن، qualité احسن. وحتى انه اصلا النصارى كيهضروا ب l'anglais وكيعطيو معلومة بنيتهم، وحتى الهنود داكشي ديال التكنولوجي science، كي بزاف الهنود كيعرفوا داكشي عندهم معاه وكيهضروا بزاف ب l'anglais، واخا l'anglais ديالهم شوية ال accent ديالهم، ولكن المهم غتفهمهم، هذا هو المهم. donc please خصكم تعلموا l'anglais ضروري ضروري، ما فيهاش نقاش، ما فيهاش واش لا يمكن انا محتاجهاش دابا. كتعيشي في القرن 21 وما كتعرفش l'anglais، كارثة عظمى. باش نتفاهموا ما فيهاش النقاش. تعرف l'anglais خصك تعلمها. اي حاجة متعلقه ب l'anglais وكيفاش تعلموها غادي نديرها لكم في الفيديو الجاي، وممكن نشارك معكم حتى كيفاش تعلمت انا l'anglais، اكيد في الدار وبوحدك، ما نهضروش انا سيري لهيه قراي لهيه خلصي لهيه. donc ترقبوا واستناو الفيديو الثاني من هاد السلسلة هذه. و الى عجبك المحتوى، حبيتي هادشي اللي كنقول، حسيتي بالطاقة ديالك positive حول هادشي، ديري subscribe، شيري هادشي، ديري like، داكشي كامل اللي غديري راه عارفه انت خصك، انت عارفه شنو هو، ديري ديرو، ما كنقولوش ديري، كنقولوا ديرو، ديرو داكشي اللي خصو يدار. الا عجبك هادشي راكي عارفه هذيك، you are smart enough to know what you should do and. And what you have to do if you like my content and myself even and my speech and my beauty and my channel and every. Okay, love you. Thank you for watching. Bye.